كيشهي. لو اشني طلبتي؟ خبزه المقله ولا باشكيري ولا دان؟ دانيا باقي كتسنى la commande ديالها توصل، ياك؟ يلا كلوا بصحة والراحه. ايوا قولوا يسرا ما كتعرفش تكب ازاي، وها انتم شفتوا اللي ضحكت عليا وبلوكيها. صباح الخير، صباح النور من الرميلات اللي صباح بشي طاقة ماشي إيجابية، اللي صباح فيه شي طاقة سلبية. فما عليكم غير بالرميلات تزولوا الطاقة السلبية، تعمروا الطاقة الإيجابية. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، غير الخلفة هنايا كترد الروح. اليوم صبحت شوية داك وقلت نجي نجري شي شوية ونجيبكم معايا حتى نتوما طبعا. يلا let's go. شوفوا تبارك الله عرقت، شوفوا كيش عرقت. هاي يلا نكمل. جبدوا شوية يدكم فوق الى الاعلى، الى الاعلى. دابا بلاش، دابا تعملوا هيدا، تعملوا. برافو لؤي، برافو لؤي، برافو لؤي، برافو. واخا غير ارتاح، دغيا يطيحوا لك. لا نجلس. واخا جلس مشي. لا لا عتوسخ سروال. no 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 no. برافو. دابا طلعات 2 1 0. ينطلق العداد. اللحظة الحاسمة، اللحظة الحاسمة. برافو لؤي. الرابح، الرابح لؤي. فين هي الجائزة د لؤي؟ اللي ربح شنو غتعطي له؟ غنضربو في رجلو. هذا غيضرب بصح. لا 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 عطاك جيب. دابا حنا كنعرفوا اللي كيربح كيدي. هذه هي الحلاوة ال tendance. هذه هي ال tendance، ربحتي. مؤخرا كنلاحظ بانني بديت كنتزاد في الوزن، وهاد النقطة هذه رجعت ك déranger ني، فلهذا قررت نمارس الرياضة، نرجعها روتين يومي، وبغيت ن partager معكم باش نشجعكم حتى نتوما اللي معكازه بحالي تنوض تريض على راسها. غادي نعمل اعاده النظر حتى في الاكل ديالي. مؤخرا بديت كنقص السكر، اولا تقدروا تقولوا بديت كنقطع السكر، كناكل الاغلبية الحاجات مسوسين، mais مرة مرة كنفاير، ولكن ماشي مشكل بديت. فمن بعد ساعة ونص تقريبا حتى 2 سوايع د الرياضة، الحمد لله، أحسن غابة تقدروا تجيو ليها هي غابة ديال الرميلات. ومن أجواء ممارسة الرياضة والضحك والنشاط دوزنا أجواء أخرى، أجواء المعقول، الدخول المدرسي. أنا صراحة بديت في التحضيرات ديال الدخول المدرسي وبديت على بكري باش ما نطيحش في ديك la situation د الاخر، كلشي كيكون كيشري وكيكون واحد الاكتظاظ، وصراحة كتكون الامورات ماشي هي هذيك. فلهذا هذا العام قررت انني نبدا على بكري، وغادي ن partager معكم les bons plans مين شريت وبالضبط الاثمنه اللي طاحوا لي. وجيت المرجان كما كتشوفوا معايا وشفت الاثمنه باش نقارن مع حوانت اخرين باش نشوف اللي صالح لي. صراحة هذا العام بغيت نقتصد، دائما كنشري من المكاتب وكنشري من مرجان، كيطيح لي les prix غالي غالي بزاف. جيت المسنانه، غادي نشارك معكم احسن adresse اللي تقدروا تجيو تشريو لوليداتكم، وغادي يطيح لكم هادشي باثمنه جد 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 مناسبة مقارنة مع العام اللي فات. صراحة اقتصدت بزاف. جيت من عند واحد السيد هنايا في مسنانه اللي عنده الكتوبه، عنده كلشي تبارك الله، stylos، واثمنه غادي نقول لكم ماشي نص ثمن ولكن ناقصه بزاف على مرجان، لان مرجان لاحظت مؤخرا بداو كيغليو. كنت سخرت منه من العام اللي فات، ولكن الصراحة جبرت الفرق كبير بزاف، وقلت ن partager معكم بالنسبة للناس اللي عندهم وليداتهم والله يحسن العون مزيرين، يقدروا يشوفوا الاسواق اللي قريبه ليهم. Vraiment كيكون الاثمنه ناقصين ناقصين بزاف. انا قارنت مقارنة مرجان مع الاسواق الكبرى مع هاد الاسواق اللي كتكون شعبيه، واحد الثمن اللي كيكون زايد بزاف صراحة الله. 17 دراهم، وهذا ب4 دراهم، هذا 15 دراهم حسبونا، وهذا 5 دراهم، 2 دراهم. نجيب له هذا باش يدوز ان شاء الله. باقي عندهم. وصباح الخير، صباح النور. سمحوا لي على هاد الروينه، جبرتوني كنخمل الكتوبه د العام اللي فات باش نبدلوهم بالكتوبه د هاد العام ان شاء الله. والوجهه اليوم ايضا كانت سوق مسنانه. السيد اللي déjà تسخرت من عنده البارح، partagé ت معكم ستيلوات وكل شيء، هو اللي رجعت عنده نتسخر من عنده باش ندي من عنده كل شيء ان شاء الله، الدفاتر والغلوفه والمسائل اللي غادي يحتاجوا وليداتي كاملين. نجمعوا دلوقتي، سالينا درانيا، ها هو دابا غنجمعوا دلوقتي. المهم حنا جمعنا هنا ديال رانيا، ها هما كاملين، غنزيدوا لهم الغلوفه، وهادو دلوقاي فيهم كلشي، الغلوفه وفيهم كلشي. قلت لكم هذه احسن période اللي تجيو تسخروا فيها. حنا تسخرنا مع السيد هذا في مسنانه، عنده اثمنه مزيانه مناسبة وكلشي كاين هنا متوفر، الوان كاملين. هادو يشرفهم. اه، حتى هادوك ضروري. هادو شحال تبغوا مرة؟ هادو 2 دراهم الصف. نشوفوا له الكره وراني فيها 10 هيك. دينا هادو. ديك portfolio. اللي عند رانيا العام اللي فات عندها بحال هادي. معروفة اليوم دوار 12. هاد الفريمات اللي كاينين. كاين واحد شي اخر فريات. نشوف لك من هاد ال format. لا والو، لا، الاغلبية كيديو هاد الكساوي هادو بحال هادي الطويلات. واحسن واحد تقدروا تشريو من عنده اللباس المدرسي، هذا عامين ولا 3 سنين وانا كنشري من عنده. عنده الاتوبه صبن ورد. بالنسبة للناس اللي intéressés، جا في شارع فاس. غداو عند طوليطيله، شحال ما جينا الصراحه، ناكلو الجداد على الفحم. السلطة المفضلة ديالي في الصيفية بالضبط عند طوليطيله هي هاد السلطة هادي marocaise، وكتجي باردة منعشه الصراحة في هاد الحرارة هادي. الغدا ديالنا هاد اليوم عن طوليدو او لا طوليتيلا، كل واحد وشني كيسميه. الصراحة كيسرع الدجاج على الفحم، عنده لذيذ لذيذ بزاف، وكيعمل معها البطاطا هذه بشكل مختلف، كتجي المذاق ديالها لذيذ بزاف. وهنا غادي نخليكم، ما تنساوش اذا عجبكم la vidéo تخليو لي like وتبارطاجيو القناة مع الاهل والاحباب، وتخليو لي commentaire مزيان بحالكم. ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. bye bye، السلام عليكم.